السلام عليكم. قبل ما تروحوا تاكلوا برا في resto تأكدوا مليح من المحل وخموا مليح، الوقاية خير من العلاج. هذه الصور في مطعم من مطاعم الحراش، قليل اللي تلقاه نظيف إلا من رحم ربي. أنا من الناس اللي ما تاكلش برا، ضد الأكل برا ولو كان نموت بالجوع. يعطينا رايكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.